بعد الفوز المفاجئ لنادي مازيمبي على بيترو اتلتيكو في انجولا بهدفين مقابل هدف واحد، خلاص رسميا مازيمبي هيلاقي النادي الاهلي ان شاء الله في دور نصف النهائي لبطوله دوري ابطال افريقيا. ماتش مازيمبي وبيترو اتلتيكو المباراه الاولى كانت خلصت 0-0، فكل التوقعات كانت رايحه لبيترو اتلتيكو، خصوصا ان بيترو اتلتيكو بقى فرقه قويه ومازيمبي بقى زي الاول. بيترو اتلتيكو في ماتش النهارده قدر ان هو يحرز هدف، خلاص يعتبر مباراه رايحه في سير بيترو اتلتيكو، ولكن مازيمبي يتعادل. بعد كده مازيمبي يحرز هدف الفوز في بيترو اتلتيكو في انجولا في الدقيقه حوالي 96. بيترو اتلتيكو خارج دوري ابطال افريقيا، ومازيمبي هيلاقي النادي الاهلي في دوري ابطال افريقيا في نصف النهائي. تعالى بقى اقول لك المواجهات او تاريخ المواجهات بين الاهلي ومازيمبي، وامتى الماتش الجاي الذهاب وامتى ماتش العوده ان شاء الله. اول مواجهات الاهلي ومازيمبي كانت عام 2002، وانتهت اول مباراه بينهم كانت بفوز النادي الاهلي